اذكر اسما لمكان أو شيء ما، اذكر اسما لمكان أو شيء ما تجد فيه زرا. اي سؤال شوية بيه تعقيد وبيه لوفات وهيجي، لذلك لازم تصفنون. راح اعيده حتى الكل يسمعوه وانت راح تجاوبيني. اذكر اسما لمكان او شيء ما تجد فيه زرا. زر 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 زر. شو تقولين؟ استعلامات بالمستشفى. ها؟ استعلامات. استعلامات؟ بالمستشفى يعني باي هذا. خلينا نشوف. استعلامات المستشفى. خطأ خطأ خطأ. ست هبة علي لي صوتك. زر الجرس مال البيت. زر جرس البيت موجود؟